وهاي يا جماعة، اهلا وسهلا فيكم في فيديو جديد على قناتي ندى تي في. ان شاء الله تكونوا كامل ملاح وانتم تشوفوا في هذا la vidéo. واليوم ديتكم معايا القصر المعارض، المعرض اسمه العروس والولادة، باين سمعتوا كامل به. واليوم ثالث يوم، يعني تفتح من 1 جوان ل7 جوان، واليوم ثالث يوم، يعني ما قعدلوش بزاف ويغلق. اللي حبت تروح غدوه غير غدوه. انا جيت نعطي لكم هكا طله خفيفة وش فيه، وصورت لكم كل حاجة ب la marque تاعها، يعني اسم الماركة تاعهم. كما تشوفوا هنا حطوا les robes blanches، توزيعات، اي حاجة تسحقها العروس ولا اللي والده جديد. كما تشوفوا هنايا les parfums تاع ديور، وهنا تاني les nappes، المخايد، les couvre-lits، كامل واش تسحقوا، même التوزيعات. كما تشوفوا هنايا les boîtes هذوما اللي تحطوا فيهم الحلويات تاعكم، اي حاجة تخص تجهيزاتك نتيا تقدري تروحوا ليها، surtout اللي تجهز. كما تشوفوا هنا صورت لكم قد ما قدرت، même القفاطن، الكراكو، يعني التصديره والى اخره، فايز بزاف شابين. ووريت لكم واش عندهم les prix. يعني هو قال لك هنا كاين ال solde، على انه تروحوا شوفوا هاد ال couvre-lit شحال شباب مع المسند تاعو روعه. شوفوا لي هذا تاني شحال شباب، داري عقلي، يعني صراحة بزاف شباب. وهنا تاني كامل واش تحقوا يعني تصيبوا في هذا المعرض. قلت لكم خصوصا اللي راهي تجهز ولا هاد البون صورتو deux fois ولا اكثر غير باش تشوفوه مليح، لانه بزاف شباب وال design تاعو بزاف شباب، الوان هادية مع المخايط تاعو بزاف. كاين تاني هادوما كما تشوفوا، وكاين قلت لكم حتى التصديره اللي حبيت. وهنا كانوا حاطين المرجان تاني. واش من goût؟ Crème de cacao. 700 grammes, 350 grammes, 200 grammes. ماما غادي ندير. صافي. انا صورت لكم شوية les modèles تاع التصديره، كانوا بزاف شابين وكان عنده انواع. وهنايا تاني même البنات الصغار اللي حبوت لهم des robes العراس وكلش، شوفوا les modèles تاعهم بزاف شابين وهايلين و cute تاني. انا خداو لي هادو عقلي، شوفوا لي شحال شابين هادوك les robes. وهنا تاني انو تاني تاع التصديره. وهنا تاني كانوا دايرين نحاس، صورت لكم شوية، انا نموت على النحاس، العفايس التقليدية. هذه هي هنايا، نلحقوا نهاية الفيديو. ما تنساوش ديروا j'aime وتكومونتيو، ونتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. توحشتكم بزاف، نتلاقاو فيديو جديد. bye bye.